Oui, السلام عليكم. نكملوا هذه المرة l'interprétation de la dérivabilité à gauche et à droite. On a un point x0. Ok. Il y a une interprétation pour le point كامل. L'approximation affine ou l'équation de la tangente de la courbe C de f au point d'abscisse x0, au point d'abscisse A. نفس l'interprétation à gauche à droite. غير هذه المرة ما غاديش تكون عندي tangente كامل. حيت غنكون خدام غير اغوش ولا خدام غير ادروات غادي يكون عندي غير دومي طونجون نصف طونجون. اذا مثلا كنا شفنا مثال او لو بوين دابسيس ا هذا هو لو بوين دابسيس ا. لا طونجونت كنرسمو طويل من جهة اليمين ومن جهة اليسار ديال أ. ها جهة اليمين وجهة اليسار. هذا كيتسمى لا طونجونت au point d'abscisse A. au point d'abscisse A. كتلاحظ لا طونجونت كي داير طويل من الجهتين، جهة اليمين وجهة اليسار. هنا إلا كانت عندي واحد لاكور عنده طونجونت نفس طونجونت نفس الحامل اللي هاز نفس الحامل اللي هاز اليمين ديال لا طونجونت واليسار ديال لا طونجونت نفس المستقيم، عرف بان هنا سي دو اف الي ديريفابل. هنا هاد البلاصه سي دو اف الي ديريفابل او بوين d'abscisse ا نفس الحامل. ولكن انت مثلا مشيتي حسبتي لا ديريفابيليتي ا غوش لقيتيها ديريفابل ا غوش، لقيتي اف بريم غوش دو ا كتساوي شي عدد. وكذلك مشيتي حسبتي لا ديريفابيليتي ا دروات دو بوين ا اون بوين ا لقيتيها كذلك ديريفابل اف بريم دروات ايغال عدد. ولكن ما متساويينش. شنو كنا قلنا؟ واش الي ديريفابل او بوين دابسيس ا؟ لا ني با ديريفابل. باش تكون ديريفابل خاص يكون اف بريم غوش دو ا كتساوي اف بريم دروات دو ا، يكونوا متساويين. تكون ديريفابل ا غوش وديريفابل ا دروات ويكونوا كيفاش دايرين؟ يكونوا متساويين. اوكي. الا كانوا متساويين اذا غادي يكون عندهم نفس المستقيم، نفس الانتربريتاسيون. نفس المستقيم غادي يكون هازهم بجوج. نفس المستقيم ا غوش نفس المستقيم ا دروات، يعني يكون عندي نفس المستقيم، يعني نفس الحاجه. ولكن الا كانت عندي مثلا كمثال عندي هكا دايره ها لو بوين ا دابسيس ا، مثلا دو لو بوين ا اف دو ا، لقينا بان اف اي ديريفابل مثلا au point en A à gauche. À gauche. قلنا dérivable. أنا كتبت dérivable. F est dérivable. يعني la limite quand x tend vers A, x inférieur de A, f de x moins f de A sur x moins A اللي كنوطيوها f prime gauche de A. Qui dérive la limite, elle est finie. Je ne l'interprétation. On explique l'interprétation là. Je ne l'interprétation là. Je ne sais pas que f admet une approximation affine. Yani f admet une approximation affine au point là en A à gauche. شنو هي هذه l'approximation affine؟ شنو هي l'approximation affine؟ بحال قبيله غير هذه المره عندي اف بريم gauche de A facteur x moins A plus f de A. إذا هذه هي l'approximation affine de la fonction f au point d'abscisse A à gauche. حيت حنا خدامين في à gauche. ولا نقدروا نقولوا او C de f admet
une ماشي طونجونت حيت حنا خدامين ماشي في لو بوان كامل خدامين غير اغوش غير اليسار ديالو ما غاديش نقولوا طونجونت كامل طونجونت طويل من اليسار من اليمين ديال لو بوان لا يعني غير نصف طونجونت اذا سي دو اف ادمي اون demi tangente c'est de f admet une demi-tangente au point d'abscisse à gauche. D'équation, je lis l'équation virtuelle y كتساوي f prime gauche de a facteur x moins a plus f de a. D'un soin, vous avez l'interprétation f admet une approximation affine au point d'abscisse a à gauche. Voyez l'approximation. L'approximation affine. Soit vous avez c de f admet une demi-tangente. نصف مماس ماشي مماس كامل حيت حنا ما خدامينش في لو بوان كامل خدامين غير في جهه à gauche. Il a une demi-tangente au point d'abscisse à gauche. D'équation, il y a نفس l'équation اللي كانت عندنا قبل في الفيديو السابق هي هذه المره كنزيدو f prime gauche. اوكي اذا كي غادي نبغيو نرسمو ها لو بوان d'abscisse a هذا هو لو بوان d'abscisse a مثلا لقيت ليكواسيون ديال هذاك لا طونجونت هي هاد ليكواسيون باش نرسم هذا المستقيم باش نرسموه خاصني جوج نقط نرسمو هذا المستقيم ناخذ جوج نقط ونرسموه مثلا حنا رسمناه لقيناه داير بحال هكا كمثال غادي يدوز من هذا لو بوان بطبيعه الحال ضروري يدوز من هذا لو بوان غادي يكون داير بحال هكا نرسمو غير بهت طولو مزيان غير بهت مستقيم طولو بهت نرسمو غير بالقلم وعاد نعاود على ديمي طونجون نصف مماس في هذا لو بوان نصف مماس في هذا لو بوان وكي داير هذا نصف مماس اين جهه اليسار ولا اليمين اليسار اغوش اذا غادي يكون داير بحال هكا شوف ما نطولوش من هنا غنطلق من هذا لو بوان نصف مماس ما طولتوش من جهه اليمين هيا ما طولتوش من جهه اليمين طولتو غير من جهه اليسار اوكي متفقين اذا حنا لقينا ديمي طونجونت ما كترسمش لا طونجونت كامل في لو بوان كنرسم غير نصف طونجونت صافي متفقين دابا شنو غادي نمشي ندير نديفيني لا ديريفابيليتي ا دروات دو ا نمسح هاد البلاصه هادي دابا شنو غادي يقول هنا f est dérivable à droite en a. C'est-à-dire quoi? Limite de f de x moins f de a sur x moins a en x tend vers a à droite égale à quoi? Égale, c'est une limite finie, parce que tu dérivable. Égale à quoi? F prime droite de A. Je leur dis l'interprétation. F admet une approximation affine une approximation affine en A à droite. شنو هي l'approximation affine f prime droite de A x moins A plus f de A. f prime droite de A يعني هذا العدد اللي خرجناه هنا comme limite comme le nombre dérivé fois x moins A plus f de A ولا نقولوا c de f admet كذلك حتى à droite غير جهة une demi-tangente au point une demi-tangente à droite au point d'abscisse
ا. شنو هي المعادله ديالته ديكواسيون؟ شنو هي المعادله ديالته؟ y تساوي f prime droite de a x moins a plus f de a. نفس الصيغه نفس الفورمول. كتبدل كتولي اف بريم دروات، حيت حنا خدامين ا دروات. الا كنا خدامين ا غوش كندير اف بريم غوش. اذا لقيت نفس مماس اخر ا دروات، الا كانت اف بريم دروات، الا كانت اف بريم دروات دو ا، شنو قلنا؟ الا كانت اف بريم دروات دو ا اف بريم غوش دو ا، الا كانت نفس العدد، الا كانوا متساويين، حيت انت كتلقى هاد لي دومي دروات، ها المعادله ديالهم، ها المعادله ديال ا غوش، ها المعادله ا دروات كيتشابهوا. اكس موان ا اكس موان ا، اف بلس اف دو ا بلس اف دو ا. فين كيتختلفوا؟ كيختلفوا غير في اف بريم دروات دو ا و اف بريم غوش دو ا. الا كانوا هاد العددين متساويين، شنو قلنا؟ الا كانت اف بريم غوش دو ا و اف بريم دروات دو ا، الوغ اف مالا الي ديريفابل او بوان دابسيس ا. واش غادي يكون عند واش سي دو اف غادي يكون كنهضر على نفس المستقيم؟ واش نفس المعادله ديال المستقيم؟ نفس المعادله ديال الدومي طونجونت سواء ا غوش سواء ا دروات، الا كانوا متساويين بجوج راه نفس المعادله. يعني شنو غادي ندير الا كانوا متساويين؟ نفس الحامل غير غادي نزيد نطولوا ا دروات حيت لقيتهم متساويين. ولكن الا كانوا مختلفين واش غادي تكون اف ديريفابل او بوان دابسيس ا. الا كانت اف بريم دروات دو ا كتساوي عدد و اف بريم غوش دو ا كتساوي عدد اخر، اذا هنا اف ديريفابل او بوان دابسيس ا غوش و ديريفابل او بوان دابسيس ا دروات، ولكن في لو بوان ا ني با ديريفابل حيت ما متساويينش، ماشي نفس الحامل ديال الطونجونت ديال انصاف طونجونت على اليمين وعلى اليسار. وقتاش غادي يكون نفس الحامل؟ الا كانوا متساويين، وبالتالي غادي يكون طونجونت واحد في هذاك لو بوان كامل. ولكن الا كانوا متساويينش غادي يكون عندها دومي طونجونت ا غوش عنده حامل خاص به، و دومي دروات ا دروات، دومي طونجونت ا دروات عنده حامل خاص به. نفترضوا حنا مثلا هنا ني با ديريفابل في لو بوان، يعني اف بريم غوش عدد حنا رسمناه دومي دروات، و اف بريم دروات عدد اخر نرسموه حتى هو، غادي يكون حتى هو كيدوز من هذا لو بوان دابسيس ا اللي خدامين فيه، يكون دايز من هنا، يكون مثلا داير بحال هكا. حنا طولناه باهت ما نبركش عليه، عاد نطول غير الجهه اللي انا محتاج بها. هاي في الاخر نمسح بالقلم، كندير غير بالقلم وكنبرك على الجهه اللي خاصاني. اذا ها هي ا دروات، ها ا دروات غادي يكون داير بحال هكا. ها هو demi tangente à gauche, demi tangente à droite. بحال فوق هنا. دابا الا بغيتي ترسم سي دو اف، شي لي دومي طونجونت كيساعدوني نرسم سي دو اف. يعني سي دو اف هنا كي غادي يكون داير؟ غيكون تقريبا سوا يكون داير بحال هكا، ها هو مماس، حيت مماس هذا دومي طونجونت نصف طونجونت. بالنسبه لهنا غادي يكون مثلا داير بحال هكا. انا كنرسم سي دو اف قد يكون داير. المهم انا عارف بان هذا راه مماس للسي دو اف، سوا يكون داير بحال هكا سوا يكون داير بحال هكا طالع. المهم مماس معاه. اش كتلاحظ؟ ما كتلاحظش واحد بوانتو، كيكون عند واحد بوانتو هو لو بوان ا. شي كيداير طاق تشونجا شوف دايره بوانتو، سي ان بوانتو بوانتو. ملي تشوف شي رسم ديال شي لاله اف عطيتك شي رسم وشتي فيه واحد بوانتو، يعني هنا كاين مماس وفي اليمين كاين مماس اخر، عرف بان الداله اف ني با ديريفابل او بوان دابسيس في هذا لو بوان اللي عنده لابسيس في الفلاني. اوكي. ولكن الا ما كانش هذا لو بوان بوانتو، مثلا دايره الداله دايره بحال هكا، في هذا لو بوان هذا دايره بحال هكا. ها هو لو بوان مثلا ا اف دو ا ودايره بحال هكا.
هنا واش كاين شي بوان بوانتو في لو بوان دابسيس ا اذا نعرف بان اف الي ديريفابل او بوان دابسيس ا نفس المماس هازو نفس المماس ا غوش ا droite اي ا غوش خاصك دير لا ليزون هنا اوكي لا ليزون اذا اون فوا تلقى لا فونكسيون الي ديريفابل او بوان دابسيس ا غوش يعني اف بريم غوش دو ا عندها قيمه تمشي تدرس دابا ا droite اف بريم droite تمشي تحسبها اف بريم droite دو ا ثاني تحسبها تلقاها عندها قيمه الا كانوا نفس القيمات بجوج من نفس العدد عرف بان اف الي ديريفابل او بوان دابسيس ا وعندها طونجونت واحد هازو عندها طونجونت واحد هذاك لو بوان دابسيس ا عندها طونجونت من اليمين من اليسار نفس الحامل نفس المستقيم هاز الطونجونتات بجوج دومي طونجونت نفس طونجونت اذا طونجونت واحد ما كنبقاش نهضر على دومي طونجونت كنهضر على لا طونجونت في لو بوان دابسيس ا ولكن الا كانت اف بريم غوش دو ا مختلفه على اف بريم دروات دو ا شنو كتقول بان سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت ا غوش المعادله ديالته هي اف بريم غوش دو ا فوا اكس موان ا بلس اف دو ا وعنده اون دومي طونجونت او بوان دابسيس ا دروات عنده دومي طونجونت واحد اخر ماشي نفس المستقيم هزو دومي طونجونت واحد اخر المعادله ديالته هي شكون هي y تساوي اف بريم دروات دو ا فوا اكس موان ا بلس اف دو ا اوكي اذا فوالا اذا هذه اللي كاينه اش كتسمى هذه كتسمى هي لا بروكسيماسيون افين هاد الصيغه اف بريم دروات دو ا فوا اكس موان ا بلس اف دو ا هي هذه كتسمى لا بروكسيماسيون افين كذلك بحال اللي شفنا في الفيديو السابق هذه كتسمى لا بروكسيماسيون افين دو لا فونكسيون اف او بوان دابسيس ا دروات وهذه كتسمى لا بروكسيماسيون افين دو لا فونكسيون اف او بوان دابسيس ا غوش تزاد تير ا غوش تزاد تير ا دروات خلاص الا كانت عندي اف بريم دروات غوش دو ا اف بريم غوش دو ا و اف بريم دروات دو ا متساويين اذا صافي راه ما كنبقاش نفرق ما بين ا غوش ا دروات صافي هضر على لو بوان كامل ا حيت متساويين هما اصلا متساويين وقتاش كنبدي نفرق كنبقى نفرق الا كانت ديريفابل ا غوش و ديريفابل ا دروات ولكن هذه ما كتساويش هذه اوكي اذا حنا خدينا هذا لو كور هذا سي لو كور نطبقوا شويه على ولكن راه تري امبورطون ا ريفير هاد لا فيديو تشوفها وتسمعها علاش حيت تري امبورطون اوكي باش تفهم ماشي تفهم تاخذ غير الصيغه ماشي تاخذ غير لا فورمول اوكي باش تفهم وتولي تعرف حتى لي بوان بوانتو اللي كيكون عندك ان بوان بوانتو اوكي سي دو اف كيكون دايز من واحد لو بوان هذاك لو بوان بوانتو كاينه بوان حاده نقطه حاده هذه نقطه كيوقع فيها الانكسار ديال لا كور اوكي اذا نشوفوا هاد ليكزومبل اللي عندي في السبوره اذا عطاني لا فونكسيون اف سي اون فونكسيون ديفيني بار deux parties c'est-à-dire c'est une fonction définie par segment اذا f de x égale 3x au carré plus x plus 2 في حالة إذا كانت x أكبر أو تساوي 0 و f de x égale x plus 2 في حالة إذا كانت x صغر من 0 إذا فوالا زعما بغيتي تحسب صورة 5 فين كاينة واش 5 واش كبر من 0 وي غنمشي نعوض هنا في الفوقانية إلا بغيت نحسب صورة ناقص 3 ماشي كبر من 0 ناقص 3 صغر من 0 غنمشي نعوض هنا إلا بغيت نحسب صورة 0 فين نمشي نعوض فين عندي 0 داخل 0 هي أو تساوي 0 نمشي نحسبها هنا صورة 0 نحسبها هنا اوكي اذا فوق ما تبغي تحسب صورة شي عدد خاصك تشوف فين كاين واش كاين هنا ولا كاين هنا باش تعرف الداله اللي غادي تعوض فيها اذا هنا شنو غادي نمشيو نديرو قال لك هنا déterminer le nombre dérivé de à la droite le nombre dérivé de f à droite de x0 égale 0 في le point d'abscisse 0 le point d'abscisse 0 اذا نمشيو نحسبوا le nombre dérivé de limite de f de x moins f2 شحال هو x0 ولا a سميه x0 سميه اللي بغيت اذا x0 égale 0 يعني f de x moins f de 0 sur x moins 0 quand x tend vers 0 شنو à droite قال لي à droite اذا x اكبر من 0 égale à quoi limite quand x tend vers 0 à droite x supérieur de 0 شنو لا فونكسيون ناخذ فين عندي x كبر من 0
x كبر من 0 هي الفوقانيه اذا ناخذ هذا الصيغه اذا 3x au carré plus x plus 2 اذا هذه f de x moins f de 0 f de 0 فين نمشي نعوض شنو قلت لكم قبيله صوره 0 فين نمشي نعوض الفوقانيه ولا التحتانيه فين داخل 0 هي x كتساوي 0 فين داخل الفوقانيه نمشي نعوض f de 0 هنا اذا سي 3 fois 0 au carré plus 0 plus 2 sur x moins 0 x moins 0 x moins 0 égale limite x tend vers 0 x supérieur de 0 donc c'est 3x au carré plus x plus 2 هنا 3 fois 0 c'est 0 plus 0 c'est 0 plus 2 c'est 2 entre parenthèses c'est 2 مع le moins c'est moins 2 sur x moins 0 c'est x égale limite quand x tend vers 0 x supérieur de 0 3x au carré plus 2 moins 2 وشا اذا نتبقى 3x au carré plus x sur x شنو نقدر ندير قبل ما نعوض شنو نقدر ندير نقدر نعمل x نعمل باكس الفوق باش عاد نختزل بها ما نختزل حتى نعمل دائما قاعده هذه تكون عندكم في الراس دائما ما نختزل حتى نعمل اذا نعمل الفوقاني اذا ليميت x tend vers 0 x supérieur de 0 نعمل الفوق x اذا تبقى 3x plus 1 sur x نختزل دابا x مع x اذا تبقى لنا ليميت quand x tend vers 0 نختزل x مع x تبقى 3x plus 1 نعوض دابا نعوض x par 0 c'est 3 fois 0 plus 1 qui est égal à 1 اذا خرجت لنا عدد اذا هذا العدد هو اش ممكن تسميوه نعطيوه f prime فين خدام ادروات اذا f prime droite de 0 اذا واش f elle est dérivable à droite de 0 f prime واش f elle est dérivable à droite du point d'abscisse 0 oui خرجتنا فيني اذا نقدروا نقولوا بان f حيت هو شنو قال لك في الاخر قال لك انتربريتي لي ريزولتا اذا شنو نقدر نقولوا نديروا الانتربريتاسيون ديما لا ديريفابيليتي ولا لا نون ديريفابيليتي ندير الانتربريتاسيون شنو نقول هنا f est dérivable à droite au point d'abscisse 0 et quoi et f prime شحال هو f prime droite de 0 c'est 1 شنو نزيد مازال l'équation ديال ماشي tangente غير demi tangente et c de f admet une demi-tangente حتى نخدم غير الجهه demi-tangente c'est de f admet une demi-tangente à droite au point d'abscisse x0 كتساوي 0 d'abscisse 0 d'équation شنو هي l'équation ديالتو هاد demi-tangente شنو هي l'équation ديالها y تساوي f prime de 0 مضروب في x moins 0 plus f de 0 قاعدة عندنا قاعدة دائما هي إذا y تساوي f prime de 0 f prime droite ما ننساش f prime droite صافي حتى أنا خدامين à droite f prime droite de 0 f prime droite de 0 c'est 1 fois x moins 0 c'est x plus f de 0 f de 0 حسبناها قبيله باش نعوض في الاولانيه اذا 0 حسبناها قبيله هي هذه f de 0 3 fois 0 au carré c'est 0 plus 0 c'est 0 تبقى 2 اذا plus 2 اذا y نعاود نكتبها y تساوي 1 في x هي x plus 2 c'est l'équation de la tangente de c de f à droite au point d'abscisse 0 au point d'abscisse 0 à droite اوكي اذا لقينا f prime droite شحال لقينا تساوي 1 كان ممكن نقول هنا l'approximation
l'approximation affine, التقريب التآلفي de la fonction f au point 0, au point d'abscisse 0 à droite, et il y a f' droite de 0, x moins 0 plus f de 0. C'est-à-dire, شكون هي هذه؟ هذه إلا حسبتيها عوضتي غادي تلقى هي x plus 2. اوكي ممكن ندير بحال هكا ولكن الانتربريتاسيون غرافيك اللي زوينه غرافيك حيت انتربريتاسيون غرافيك تهضر على الغراف ديال سي دو اف هي سي دو اف لا غراف دو اف admet une demi-tangente à droite du point d'abscisse 0. L'équation ديالو ضروري تعطينا l'équation ديالو قال لك تقول لي demi-tangente وتخليه في السماء demi-tangente خاصك تعطيني l'équation ديالو l'équation ديالو هي إذا نعقلوا معايا لقينا اف بريم دروات دو 0 لقينا كتساوي 1. باش نشوفوا هاد المره حيت قال لك هنا donner le nombre dérivé de la fonction f au point d'abscisse 0 à droite. حنا لقيناها وعطينا حتى l'interprétation graphique demi-tangente à droite. شنو هي l'équation ديالته؟ هي هادي هي كتساوي x plus 2. دابا نمشيو نشوفوا à gauche. À gauche. إذا à gauche شنو غادي نمشيو نديرو؟ نمشيو نحسبو نفس لا ليميت f de x moins f de 0 du point d'abscisse 0, x moins 0, on x tend vers 0 à gauche. Égale limite x tend vers 0, x inférieur de 0, يعني x أصغر من 0 à gauche. شحال هي f de x؟ شحال ناخذ الفوقانية والتحتانية؟ هي x أصغر من 0 ناخذ هادي x plus 2 moins f de 0. فين نمشي نرومبلاسيو f de 0؟ نرومبلاسيو في الأولى. حيت هنا فين عندي x كتساوي 0. نرومبلاسيو في الأولى 3 ب 0 0 زائد 0 زائد 2. إذا شحال هي f de 0؟ سي 2. C'est moins 2. Sur x moins 0, c'est x. Égal à quoi? C'est limite x tend vers 0, x inférieur de 0. Maintenant, x plus 2 moins 2, plus 2 moins 2, x. Sur x. X sur x, c'est 1. Et c'est la limite quand x tend vers 1, x tend vers 0, x inférieur de 0, bien 1. شحال هي la limite d'une constante? La limite d'une constante, limite ديال شي حاجه ثابته هي نفسها. قال la limite de 1 c'est 1. اذا خرجتنا 1 هذه هي شنو هي اف بريم غوش دو 0 خرجت لنا 1. قبيله شحال خرجت لنا اف بريم دروات؟ هاي اف بريم دروات حتى اللي خرجت 1 خرجوا بجوجهم 1. اذا اف بريم غوش دو 0 كتساوي اف بريم دروات دو 0 بجوجهم كيساوي 1. اذا واش اف elle est dérivable au point d'abscisse 0? Oui, elle est dérivable. شي كون ما خرجتش لنا بحالها خرجت لنا شي عدد اخر غادي نقولوا كذلك f elle est dérivable à gauche de 0. Oui, dérivable حيت خرجت لنا fini. و c de f admet une demi-tangente au point d'abscisse 0 à gauche d'équation y تساوي f prime gauche هذاك العدد مضروبه في x ناقص 0 زائد f de 0. حتى هو تكون عنده ايكواسيون نفس الصيغه كتبدل غير كتولي غوش اف بريم غوش كنعوض بالقيمه ديال اف بريم غوش اللي خرجت لنا جديده ولكن اوغوزمون خرجت لنا هنا اف بريم غوش ا 0 خرجت لنا نفسها بحال اف بريم دروات. اذا شنو غادي نقولوا هنا؟ اف est dérivable en 0 à gauche et f prime gauche de 0 كتساوي لنا 1. Et puisque f prime gauche de 0 كتساوي f prime droite de 0 alors f مالها puisque متساوية بجوج alors f est dérivable au point d'abscisse يعني f elle est dérivable au point d'abscisse 0. شنو هي l'équation ديال
شنو هي ليكواسيون ديال لا دروات؟ دابا ما بقاش نهضر على دومي طونجون. شنو كان عليا؟ كان عليا نحسب لا ديريفابيليتي لو نومبر ديريفي ا غوش قبيله صافي نحبس اف بريم دروات كتساوي 0 اف بريم دروات دو 0 كتساوي 1 ونمشي نحسب اف بريم دغوا اف بريم غوش دو 0 الا لقيتهم متساويين بجوج هذيك الساعه ندير انتربريتاسيون وحده. هنا شنو غادي نقول؟ بويسكو اف اي ديريفابل نقول الوغ سي دو اف admet une demi-tangente, une tangente au point. Et ça fait dérivable le point comme dérivable. Quand f' gauche de 0, f' droite de 0, quand on a une juge. Alors c'est le f admet une tangente au point d'abscisse 0 d'équation y f prime. بلا ما نبقاو نقول لا غوش لا دروات صافي حيت اف بريم غوش دو زيرو كتساوي اف بريم دروات دو زيرو متساويين ما عنديش حاجه نبقى نقول غوش ودروات صافي اف بريم دو زيرو اف بريم دو زيرو بوان اكس موان زيرو بلس اف دو زيرو يعني y تساوي نلقاو هذه نيت اكس بلس 2 اذا y تساوي اف بريم دو زيرو يعني واحد سواء ا غوش سواء ا دروات بجوجهم لقيناهم كيساوي واحد اذا واحد اكس موان زيرو سي اكس بلس اف دو زيرو نمشيو نعوضو في هذه نلقاو 2 اذا y تساوي اكس بلس 2 حيت لقينا اف بريم غوش دو زيرو كتساوي اف بريم دروات دو زيرو تساوي شي كيكونوا مختلفين هذه كتساوي عدد وهذه كتساوي عدد هذيك الساعه هذه غادي ندير لها انتربريتاسيون ديالها سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت ا غوش d'équation هي غنعوض اف بريم غوش دو زيرو وعاوتاني هذه غادي ندير لها اون انتربريتاسيون سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت نصف مستقيم ا دروات d'équation y تساوي نفس الفورمول كتبدل غير غوش دروات اوكي غنلقاو جوج ديال الانصاف ديال المستقيمات جوج دومي طونجونت اوكي جوج الانصاف المماسات دومي طونجونت بحال هكا كانوا مختلفين ولكن الا كانوا متساويين الوغ اف الي ديريفابل او بوين وكاين طونجونت واحد سي دو اف ادمي اون طونجونت واحد متفقين نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هادشي اللي بغينا نديرو بروشان فيديو غادي نصاوب واحد ليكزومبل غادي يكون تري اكزومبل صافي كافي و افو دو فير تقلبوا على دي زيكزومبل واحد اخرين باش هادشي يولي تطبيق فيه حتى هادشي راه تري امبورطون هذا هو هادشي هو لي فونكسيون الا فهمتي هادشي صافي لي فونكسيون راك انت مزيان فيهم اوكي اذا فوالا لا بروشين فيديو غادي نصاوبوا ان اوتر اكزومبل حتى هو تري امبورطون باش نميموريزيو هادشي و فوالا افو دو فير